عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. دابا جينا باش نوجدوا les crêpes. عندنا هنا 4 البيضات، واحد فانيلا، سكر، شي زبدة، شي 50 غرام الزبدة، تقريبا شي نص كاس بحال هكذاك ديال الزبدة. عندنا الطحين، 250 غرام ديال الطحين، هي جوج كيسان ونص ديال الطحين. وعندنا الحليب، 60 غرام، 600 غرام الحليب، يعني شي نص لتر بحال هكذاك ديال الحليب. ويلا نبداو، بسم الله. كنجيبو البيض، vanille، السكر. انا بعض المرات ما كنديرش السكر، كندير بلا سكر، زعما باش كاين بحال هكذا. الا بغيت من vanille، الا بغيت من نديرهم مالحين بحال هكذا، الا بغيت نزيد شي حاجة. انا غندير معلقه واحدة ديال السكر، ما صافي. مني درت السكر وال vanille والبيض كنزيد الزبدة. انا من قبل ما كنتش ذوبت الزبدة، مشيت ذوبتها وعاودت رجعت. كنزيدو شوية ديال الملحة، كنخلطو. صافي، هنا ملي خلطت، انا ما كيجيني صعيب باش نخلط بهذا ديال اللي تخلط بديال الخلاط الكهربائي. بعد كنبدا نزيد الطحين باش ما كيتحببش، كنبقى نزيد بشوية بشوية وكنخلط، يا بديال يا بهذا الخلاط ديال اليد يا بالخلاط الكهربائي. كنخلط هكذا الحليب، كنخليه تقريبا حتى الاخر، عاد كنزيدو باش ما كيتحبوش ليا les crêpes. نزيد شوية ديال الحليب ونزيد شوية ديال الطحين. هنايا خلطت شوية ديال الحليب مع الطحين، من بعد كنبقى نزيد بشوية بشوية، نبقى نزيد شوية، نزيد الطحين ونبقى نزيد الحليب باش ما كيتحببش les crêpes، ما كيتحبوش الطحين، ما كيتحببش مع كتبقى. الا جيتي درتي الحليب هو الاول وزدتي فوق من الطحين كيتحبب. دابا كملت، غنزيد الطحين كامل اللي بقى عندي حيت ما بقاش بزاف، درت قسمته على 3 ديال المرات. دابا غنزيد دابا الحليب كامل اللي عندي. دابا غنخليه مرتاح واحد المدة ديال واحد 5 دقائق، من 5 دقائق حتى ل 10 دقائق، وغنديرهم يطيبوا. بسم الله. هما les crêpes ديالنا وجدوا من بعد 5 ديال الدقائق. انا رجعت باش نصيبهم، درت المقله تسخن مزيان، تكون سخونة مزيان، ونديروا فيها les crêpes. بسم الله. انا ساليت دابا les crêpes ديالي، هذا هو الشكل النهائي، بالصحة والراحه. مرحبا بكم في القناة ديالي. كنقدموا بحال هكذا، يا اما بالشكلاط يا اما شي حاجة اللي كيبغيوها الوليدات، ولا شي حاجة اللي كتبغيوها نتوما. داك الساعة يمكن لكم دهنوا باي حاجة بغيتوها نتوما، يا بالعسل يا بالشكلاط يا بالسكر، يا كل واحد وشنو بالزبده والسكر. كاين اللي كيدير هذه بالزبده والسكر، كل واحد وشنو كيختار.